هذا قسم اي قطعة بدرهم واحد فقط، قسم كامل. خلونا نشوف هون محل عنده قسم كامل بدرهم، اشياء وايد بدرهم. واو للتجارة، اي قطعة هني بدرهم واحد. هذا مثل الديتول بدرهم، هذا مال غسيل الزجاج والاسطح والامور بدرهم، سائل غسيل الاطباق بدرهم، بدرهم، سائل غسيل اليدين بدرهم، كلوركس بعد هذا بدرهم. هذيلا الصحون الصغار، هذيلا الصياني، اي ثنتين بدرهم، هذه بدرهم، هذا بدرهم. عندك هني الكمية اللي موجودة هني. شوف مثلا هذا الشكل الفنيان الجميل، كأكواب حق العصاير، هذيلا اي واحد منهن بدرهم واحد فقط. شوف هذا، شوف هذيلا حلوين، شوف هالملة حلوة. عندك هذا جميل، هذا الميني حق الشاي وايد حلو، هذا شيف بدرهم، هذا غسيل الصابون نوعين، داينا وهارموني، عندهم اي واحد منهم بدرهم. هذا الهارموني في نكهات وروايح مختلفة. عندك هذا البخاخ، هذه المسك اللي موجود هني الحبة بدرهم. عندك هذا الحبة بدرهم مال الحنة، والحنة اللي موجودة هني الحبة بدرهم.